Conseil اللي يسوقوا الموطوات هادو، سوقوا بالعقل. Donc عندك la protection تاعك، البس مليح، خطيكم زيكزاك هذا ولا اسمو، surtout في المطر هنايا عندك la glissade بزاف كاع. انا طحت déjà واحد deux fois ولا، و les lignes هذوك blanches تاع الطريق هذوك ثاني c'est un danger. وما تخسروش علينا بك حنا صحاب الموطوات، ما ديروش هذوك les zigzags، هذاك المسخير تاع تدخل بين الطوموبيلات. عندك les clignotants تاعك خدم بيهم، عندك ضواوي تاعك شعلهم، surtout في الليل. ديروا لي معليش، دير les feux de détresse ومشي، parce que c'est un danger، ما يشوفوش كاع صحاب الطوموبيل. دير في بالك انت ماكش طوموبيل. في اطار الحملة التحسيسيه التي قمنا بها اليوم رفقه الدرك الوطني على مستوى محور الدوران عين قراوش وسط المدينه، من اجل تقديم نصائح وارشادات لسائقي الدراجات النارية فيما يخص قواعد السياقه السليمة بالنسبة للدراجين، الوثائق المنطبقه على مستوى مثل رخصه السياقه وبطاقه التسجيل، كذلك التجهيزات الخاصة بالدراجه، نظافة الدراجة تاعو، المراقبة الدائمة للدراجات تاعهم، وعدم ارتكاب المخالفات الخطيرة وسط المدينة.